بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وسيد المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي الكريم، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. فأهلا ومرحبا بكم في لقاء متجدد مع قانون المعاملات المدنية. في هذا اللقاء سوف نتحدث بمشيئة الله تعالى عن موضوعين من موضوعات فن صياغة التشريعات، وهما صياغة القرارات الإدارية وصياغة الفتاوى القانونية. فنبدأ أولا الحديث عن صياغة القرارات الإدارية، فنقول: القرار الإداري هو عبارة عن تصرف قانوني تقوم الإدارة العامة بإصداره في حدود سلطتها الممنوحة لها بموجب القانون من أجل تنظيم الشؤون العامة وتطبيق القوانين واللوائح. عندما أريد أن أصيغ قرارا إداريا فإنه ينبغي علي أن تتوافر فيه مهارة قانونية وإدارية عالية، يعني مش قانونية فقط، لا، ده قانون وإدارة، يبقى يتوافر فيه مهارة قانونية وإدارية عالية. القرار الإداري ملوش شكل معين، يعني مش لازم يفرغ في قالب معين نص عليه المشرع. المهم إن القرار الإداري يصاغ بألفاظ مباشرة وموجزة ودقيقة وواضحة، تعبر عن حقيقة مضمونه من غير أن يكون هناك إبهام أو غموض أو لبس أو حتى تعقيد لغوي. لما استخدم المصطلحات عتيقة غير مشهورة من شأنها أن تؤدي إلى العقم والتعقيد اللغوي. عندما يأتي القرار في صورة واضحة ومباشرة وموجزة ودقيقة، لا شك أن جميع الأطراف المعنية سوف يتفهمونه على وجه الدقة. ويشترط في هذا القرار أيضا أن يكون عادل ومنصف، ولا يميز بين فرد وفرد آخر. القرارات الإدارية تنقسم إلى أقسام عدة، لكن التقسيم الذي يؤيده الفقه ويعتبر من أهم تقسيمات القرارات الإدارية هو تقسيمها من حيث شكل أو صياغة القرار. فهي تنقسم إلى قرارات فردية وقرارات أخرى تنظيمية. القرارات الفردية بتتعلق بالأفراد بذواتهم مش بصفاتهم بقى، زي القرار الإداري الصادر بتعيين شخص أو بترقيته، يبقى هي متعلقة هنا بالفرد بذاته وليس بشخص، زي قرارات التعيين والنقل والترقية. أما القرارات الثانية اللي هي القرارات التنظيمية فلا تتعلق بأفراد بذاتهم، وإنما تنشئ قواعد عامة ومجردة بحيث تعتبر بمثابة قوانين من حيث موضوعها. يبقى القرار هنا هنعتبره قانون باعتباره ان هو بيتضمن قواعد عامة ومجردة، لكن هو ليس قانون من ناحية الشكل، لانه ليس صادرا عن السلطة التشريعية المختصة، وانما هو صادرا عن الجهة الإدارية وليس السلطة التشريعية المختصة بسن التشريع. طيب، عناصر القرار الإداري. القرار الإداري بوجه عام بيحتوي على العناصر التالية: أول حاجة العنوان، ويكتب في وسط الصفحة. هذا العنوان بيتضمن رقم القرار والسنة التي صدر فيها القرار وإشارة موجزة عن موضوع القرار في بعض الحالات. وجايبين احنا مثال بنقول قرار رقم، نحط رقم القرار مثلا رقم 8 لسنة 2024 في شأن، أحط الموضوع بقى اللي أنا أتكلم عنه، في شأن تعيين فلان الفلاني أو ترقيته أو انتدابه أو نقله أو إعارته. أبدأ أحط بقى
الموضوع بتاع القرار الإداري. بعد كده بضع صفة مصدر القرار، يعني هحط اسم الجهة التي أصدرت القرار. طب نكتبها فين؟ قال لك أسفل عنوان القرار من ناحية اليمين. يعني هتيجي على يعني أنا حطيت العنوان في النص، على يمين العنوان أحط بقى الشخص اللي أصدر القرار زي ما هو مكتوب أمامكم كده: وزير مثلا العدل، أو وزير العمل، أو وزير الضمان الاجتماعي، أو وزير الصحة، حسب بقى القرار اللي هو صادر. بعد كده المخاطب بهذا القرار، يعني الشخص أو الجهة التي يوجه إليها هذا القرار. بعد كده الديباجة، ويشار فيها إلى القوانين واللوائح ذات الصلة بموضوع القرار، والمذكرة التي بني عليها القرار أو سببه، أو بعبارة أخرى نحط فيها شرح واضح للأسباب التي دفعت الجهة الإدارية إلى ضرورة إصدار هذا القرار. زي إيه؟ لو جبنا مثال، بعد ما حطينا واحنا بنحط الديباجة كده، ونقول وبناء على ما تقتضيه المصلحة العامة. بعد ما نكتب العبارة دي نقول قرر، وتكتب على اليمين. هنجيب برضو دلوقتي مثال ليه عشان تبقى واضحة. قرر وتكتب على يمين أسفل الديباجة. وبعدين نحط موضوع القرار أو منطوق، اللي هو النص بقى الحرفي للقرار، اللي هو فيه الأوامر وفيه التوجيهات وفيه يعني فيه الأوامر والتوجيهات اللي احنا عايزين ننفذها. وممكن إن احنا نصيغ هذا المنطوق في مادة أو في أكثر من مادة حسب موضوع القرار، سواء كان موضوع القرار قرارا فرديا يعني خاص بأشخاص بذواتهم، أم كان قرارا تنظيميا يحتوي على قواعد عامة ومجردة. أيضا يجب أن ينص في هذه المواد على ما يفيد نشر هذا القرار، ويتحدد كمان ميعاد العمل به إذا كان قرارا تنظيميا. ثم يأتي بعد ذلك التوقيع والتاريخ. الموظف المختص يقوم بالتوقيع بإصدار القرار، وتاريخ وتحديد تاريخ الصدور التي صدر فيها هذا القرار. نجيب مثال بقى كده. القرار بياخد الشكل الآتي: قرار رقم، أحط الرقم بتاع القرار 83 مثلا لسنة 2024، بتاريخ النهارده كام؟ النهارده 13 11 أو 13 نوفمبر 2024، في شأن ترقية الأستاذ خالد إلى الدرجة الأعلى، وأحط الدرجة بتاعته الأعلى. وأجيب صفة مصدر القرار: وزير العمل والشؤون الاجتماعية أو الضمان الاجتماعي. وبعد كده بقول بعد الاطلاع على، وأبدأ أحط القوانين ذات الصلة بعد الاطلاع على القانون رقم كذا لسنة كذا، والقانون رقم كذا لسنة كذا، والاطلاع على كذا رقم كذا، أو بناء على موافقة الجهة الفلانية الفلانية، أو بناء على التوصية التي تقدمت بها الجهة الفلانية، أو بعد أخذ رأي الجهة الفلانية. كل دي صور، يعني ممكن أحط بعد الاطلاع على، دي هحطها. لكن وبناء على الموافقة ممكن بدلها أحط أو بناء على توصية، أو بناء على أخذ الرأي. قرر، يتحط هنا القرار بقى، تتكتب كده في اليمين كده قرر، واروح حاطط المادة الأولى في نص السطر، وابدأ احط اللي انا عايز اكتبه بقى في هذا القرار: مادة أولى، مادة تانية، مادة تالتة. وبعد كده بكتب على اليمين: ينشر هذا القرار في الجريدة الرسمية ويعمل به، واحط تاريخ العمل بهذا القرار بعد نشره في الجريدة الرسمية. وأوقع. الوزير بيكتب اسمه يعني يقول وزير مثلا الصحة، وزير العدل، وزير العمل، ثم يقوم بالتوقيع على هذا القرار. هجيب كمان مثال لنموذج قرار تعيين موظف. احنا قلنا ان احنا بنحط العنوان بتاعنا، بنحط القرار والرقم بتاعه والسنة اللي صدر فيها والموضوع اللي هو خاص بيه، وبعدين بنحط الجهة اللي صدر منها والشخص المخاطب بيه وأسباب إصدار القرار، وبعدين بنجيب في النهاية المنطوق اللي صدر به القرار. فاحنا جبنا قرار بيقول رقم 123 لسنة 23، بتاريخه كان 15 يناير 2023، في شأن تعيين موظف.
يبقى ده قرار بتعيين موظف، ده نموذج لقرار تعيين موظف. فبنقول الجهة الصادر عنها وزير التعليم. يعني بدأ، أنا مش أنا كاتب بقى الجهة الصادر عنها هنا عشان أوضح لك بس الجزئية. بس أنا مش هنكتب الجهة الصادر عنها، هنكتب على طول وزير أو وزارة التعليم. المخاطب احنا مش بنكتب المخاطب، السيد أحمد محمد. أسباب إصدار القرار، بس هو المفترض إن احنا نكتب المخاطب هنا عشان نعرف الجهة اللي احنا بنخاطبها. نكتب السيد أحمد محمد، ثم نبين الأسباب التي أدت ودفعت هذه الجهة الإدارية بإصدار هذا القرار، ونقول بناء على حاجة الوزارة إلى تعيين موظفين جدد في قسم التدريب، وبناء على نتائج الاختبارات والمقابلات التي أجريت للمرشحين، قررت الوزارة تعيين السيد أحمد محمد في وظيفة مدرس في مدرسة، واكتب اسم المدرسة. ثم يأتي بعد ذلك المنطوق، وهو تقرر تعيين السيد أحمد محمد في وظيفة مدرس في مدرسة، ونكتب اسم المدرسة، وذلك اعتبارا الوقت بقى لا ينفذ فيه القرار أهو، من تاريخ 1 فبراير 2023، على أن يخضع للشروط والأحكام المنصوص عليها في قانون الخدمة المدنية. وأوقع التوقيع والتاريخ اللي هو توقيع المدير العام، ويتحط التاريخ، ويتحط الختم أو الخاتم الخاص بالوزارة التي أصدرت هذا القرار، اللي هي وزارة التعليم. نتحدث بمشيئة الله تعالى الآن عن صياغة الفتاوى القانونية. الفتوى القانونية نلجأ إليها عندما يكون الشخص محتاجا إلى بيان حكم القانون في مسألة ما، فيلجأ إلى إحدى المكاتب القانونية، أو يلجأ إلى إحدى المواقع الإلكترونية من أجل الحصول على الحكم القانوني للمسألة التي يسأل عنها. هذه الفتوى القانونية هي عبارة عن محض رأي يكشف عن حكم القانون، يعني هي مجرد رأي قانوني، رأي أحد الأشخاص المشتغلين بالقانون بيكشف فيها عن حكم القانون، وبالتالي هذه الفتوى ليس لها قوة إلزام من الناحية القانونية، فهي فقط بتبين الرأي الصائب للقانون في المسألة المعروضة على هذا المفتي القانوني. قد تستمد قوة من إلزامها، ولكنه إلزام أدبي أو معنوي من مكانة الجهة الصادرة عنها. يعني مثلا أنت ساعات بتلجأ إلى دار الإفتاء المصرية أو إلى مشيخة الأزهر من أجل بيان حكم شرعي في مسألة ما أنت قد تعرضت له، وتقوم المشيخة أو يقوم دار الإفتاء بالرد على السؤال الذي عرضت له. هذا الرأي الذي أوضحته دار الإفتاء أو المشيخة لا قوة لإلزامه إلا لكونه صادرا من جهة شرعية لها القدسية والاحترام، لكن لك الحرية المطلقة أنك أنت تاخد بيه أو لا تاخد بيه، فهو غير ملزم. لكن الشعور الأدبي والمكانة الأدبية للجهة التي أصدرت هذه الفتوى بتجعل الإنسان بيلتزم بأحكامها. زي كده أحكام محكمة النقض لها قدسية عند المحاكم الأدنى درجة، فنادرا ما تجد قاضيا ما في محكمة أدنى من درجة محكمة النقض يحكم بحكم مخالف لما صدر من محكمة النقض، نظرا للقدسية التي توجد في محكمة النقض عن غيرها من المحاكم الأخرى. فالفتوى القانونية على نفس المنوال ليست لها قوة إلزام، وإن كان لها إلزام فهو إلزام أدبي يتمثل في مكانة الجهة الصادرة عنها هذه الفتوى القانونية. وهذه الفتوى بتكون عبارة عن كتاب
بيتصدره بيان الموجه إليه الكتاب. يعني الشخص اللي سأل عن الفتوى بنبدأ إحنا الفتوى بيه إلى الشخص فلان الفلاني. في الغالب الناس لما بتيجي تكتب الفتوى ما بتكتبهاش بالاسم كامل، وإنما بتختصر هذا الاسم في الحروف الأولى من أسمائه. يقول لك ح ميم عين، ما بيكتبش الاسم بتاعه بالكامل. فالكتاب أو الفتوى تبدأ بكتاب يتصدره بيان الشخص الذي يتم توجيه الفتوى إليه، مثل السيد ميم عين ح، أو السيدة ر ف دال. وبعد كده، أو إذا كان موجه لشخص أعلى درجة يقول له سعادة، أو يقول له معالي، وهكذا تبتدئ الفتوى القانونية. بعدين بعد ما يكتب اسمه يقول له تحية طيبة وبعد، أو ممكن يقول له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي التعبيرين أفضل بالنسبة لك اكتبه. ثم يعقب ذلك إشارة إلى الكتاب الذي ورد بشأنه الموضوع محل طلب الرأي. يعني يقول السؤال اللي أنا بعته له. يعني يقول أنا سألت مثلا عن تأجير الأرحام مثلا من الناحية القانونية، أو موقف القانون من تأجير الأرحام. في هذه الحالة هو بيضع السؤال: ورد السؤال الفلاني من فلان الفلاني بيستفسر فيه عن موضوع إدارة الأرحام. هو موجز مختصر عن موضوع إدارة الأرحام. يبدأ بقى يتكلم لي عن إدارة الأرحام، يعني إيه إدارة، ويعني إيه رحم، ويقول لي قواعد الشريعة الإسلامية في هذا الخصوص. وبعدين كده يقول لي بالإشارة إلى على الكتاب رقم كذا، اللي هو الخطاب اللي أنا بعته له بتاريخ كذا، بشأن مثلا تأجير الأرحام. ويبدأ يحط الموضوع بتاعه بقى ويعلق عليه على النحو التالي. يقول لك: وتخلص وقائع الموضوع حيث الثابت من الأوراق، أو حيث الثابت من آه، الفتوى أو السؤال الموجه إلينا. ويبدأ بقى يحط الدراسة بتاعته اللي خاصة بالموضوع اللي أنا بسأل عنه، ويحط البيانات ويحط الأدلة ويحط الحجج اللي بيعتمد عليها، حتى يصل بعد ذلك إلى الحكم النهائي في الفتوى. بعد كده بيرد على الاستفسار، بيعرض النصوص زي ما قلت لكم، النصوص القرآنية أو النصوص القانونية اللي هي بتحكم الموضوع، والأمور التي تم الاستقرار عليها من الناحية الفقهية والقضائية والإفتائية. وكلما طبعا أشير في ذلك إلى آراء الفقه، وأشير إلى السوابق القضائية ومبادئ الإفتاء السابق، كل ذلك كان من شأنه أن يدعم من شأن الفتوى ومن شأن الحكم الذي تصل إليه. الجزء الأخير اللي هو بتاع الاستفسار ده بيكون على النحو التالي: ونفيد أن المادة رقم كذا من القانون رقم كذا تنص، ويحط نص المادة اللي هي لها ارتباط بالموضوع اللي هو هنصدر عليه الفتوى. وبعد كده نقول: ومفاد ما تقدم من النصوص. بعد ما نحط النصوص اللي هي هتحكمنا في المسألة، نقول: ومفاد ما تقدم من النصوص أن المشرع. ونقول بقى إن النص هنا تطلب إيه، واحد اتنين تلاتة أربعة. وبعد كده نقول إذا كان في رأي فقه نقول: وقد استقر الرأي فقها على كذا. وإذا كان الرأي في رأي فقهي وقضائي نقول: وقد استقر الرأي فقها وقضاء. أو عايز تقلبها شوية تقول: وقد استقر الرأي قضاء وفقها. مفيش مشكلة لو أنت استبدلت كلمة مكان كلمة، إن هو استقر على كذا، وتبدأ تقول هو استقر على إيه. ثم يأتي بعد ذلك تطبيق هذا الاستخلاص اللي أنت عملته على النصوص اللي هي بتحكم الموضوع محل طلب الفتوى. فنقول: وبالتطبيق لما تقدم، ولما كان السيد، ونكتب اسمه بقى اللي هو بعت الفتوى، ونحط الحالة بقى المعروضة حالته: قد عين مثلا في وظيفة كذا، ومن ثم فإنه. ونحط الأمور المتعلقة بالقرار اللي أنا وصلت إليه. وبعدين نختم الفتوى بالرأي الذي خلصت إليه الجهة الصادرة عنها الفتوى بالعبارة الآتية: وبناء على ما تقدم من أسباب فإننا نرى. ونحط الحكم اللي احنا توصلنا إليه. وبعدين نقول: انتهت دار إدارة الفتوى والتشريع إلى. ونقول بقى نصيغ الحكم مرة تانية بس بصورة أخيرة. يعني إذا كنا انتهينا إلى أن هذا الموظف له الحق في الترقية،
نقول وقد انتهت إدارة الفتوى والتشريع أن الموظف فلان الفلاني له الحق في الترقية ابتداء من تاريخ كذا، وأحط التاريخ، وبعدين أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبعدين أوقع على ال- الفتوى القانونية. طبعا لو فتوى شرعية بكتب المفتي وبكتب اسم المفتي. يعني مثلا لو فتوى شرعية بقول الفتوى رقم كذا، المفتي مثلا الشيخ جاد الحق، عليه جاد الحق، وبكتب الاسم بتاعه. لو كانت الفتوى قانونية بكتب الشخص الذي أصدر هذه الفتوى أو الجهة التي صدر منها هذه الفتوى لو كانت جهة موجودة على الإنترنت. نخلي بالنا إن ممكن الفتوى القانونية تتشابه في صياغتها مع صياغة الأحكام القضائية، من حيث عرض الوقائع والنصوص الحاكمة للموضوع. زي ما القاضي وهو بيصيغ الحكم القضائي بيعرض للنصوص اللي هو اعتمد عليها في إصداره لحكمه، وبيعرض كمان للوقائع، كذلك أيضا المفتي وهو يقدم فتواه بيستعرض أيضا الأدلة التي يستدل بها على الفتوى التي يعرض لها، وأيضا بيعرض للوقائع التي وردت إليه في الفتوى الموجودة. لكن صياغة الأحكام القضائية بتختلف مع صياغة الفتوى من حيث الشكل في الآتي: أول حاجة، إن الحكم بينبغي الإشارة في ديباجيته إلى صدوره باسم الشعب، ده طبعا في مصر، وباسم حضرة صاحب السمو ورئيس الدولة في دولة الإمارات العربية المتحدة، وبيكون في تاريخ الجلسة، وفي تشكيل المحكمة، وفي رقم القضية، وفي سنتها سنة القضية، وفيه الطعن، وفي أطراف الدعوة. كل ذلك يكون في الحكم ولا وجود له في الفتوى. الأمر الثاني، في الخاتمة الحكم ينتهي بمنطوق، غالبا ما تكون عبارته فلهذه الأسباب حكمت المحكمة، وتحط الحكم بتاع المحكمة. هذا غير موجود في الفتوى. أيضا تختلف صياغة الحكم عن صياغة الفتوى من حيث ضرورة استعراض جميع حجج الخصوم وأوجه الدفاع التي تقدموا بها، سواء كانت هذه الدفوع من حيث الواقع أو من حيث القانون، والقيام بالرد على هذه الدفوع وإبطالها وتفنيدها دفعا دفعا، الذي يجعل من اشتراط التسبب أمرا ضروريا في الحكم القضائي، وإلا طعن على الحكم بأوجه الطعن، لأن عدم التسبيب يعتبر قصور في الحكم، وبالتالي من الممكن الطعن عليه بسهولة لعدم التسبيب. وهذا أمر تختلف فيه الفتوى القانونية، فتسبيب الفتوى القانونية ليست لازمة على هذا النحو وفقا للزومها في الحكم القضائي. بهذا نكون قد انتهينا والحمد لله من المسائل المتعلقة بفن صياغة التشريعات وغيرها من المسائل الضرورية في هذا الشأن، سواء كانت مذكرات قانونية أو مذكرات إدارية أو قرارات إدارية أو فتاوى قانونية. نكتفي بهذا القدر، على أن ألقاكم في لقاءات أخرى متجددة وموضوعات أخرى متنوعة، وأشكركم على حسن الاستماع والمشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.